السلام عليكم. اليوم راكم مع المرأة الناجحة. اليوم جبت لكم شربة فريك عاصمية جزائرية. بسم الله. درت مغرفة زيت، مغرفة زبدة ولا سمن، morceau لحم تاع الخروف او الدجاج على حساب واش عندكم في الدار، والماء سخون دايما لازم يغلي. بسم الله نبداو. جبت زوج حبات طوماطيش، الشربة فريك تحب طوماطيش تاع الحبة، هاي ليك حمرا لازم. جبت الثوم، مغرفة طوماطيش على الباطا، الحشيش والنعناع، الحميصة، وعندنا التوابل: فلفل كحل وراس الحانوت وشوية القرفة والملح والعكري، هذا ما كان، والبصل والثوم، هذا ما كان. هاي ليك بعد ما تقلى اللحم نخلوه يتقلى مليح، نجيبو هذاك الثوم والبصل، نقليو الثوم والبصل معاه مليح. هذه هي باش المرقة تجيب بنينة، باش الشوربة تجيب بنينة عفوا. هاوليك تقلاو، هاو تبال بعد ما تبال اللحم وتبال البصل، نروحو نزيدو طوماطيش تاع الباطا، تاع الحبة عفوا، بلا القشور، رحيتها زوج حبات كبار، ونزيدو لها مغرفة طوماطيش تاع الباطا، ونخلط جميع المكونات. نغلق شوية الكوكوطة هكذا باش نخلوهم يتقلاو كاع مع بعض. بعد ما دخلها شوية طياب واسمو، نروحو نجيبوها وليك راس الحانوت، شوية القزبر، شوية فلفل كحل والعكري والملح. هذا واش ندير للشربة ديالي. ودرت لها شوية تابل تاع الشربة. شوفوا la sauce، هادشي مازال ما درت لهاش الماء و la sauce خاطره، الله يبارك. درت لها الماء مغلي، درت لها هكا 4 طيسان هكاك، كل وحده كيفاش تحب. كاين اللي يحب الشربة فريك العاصمية يحبها ثقيلة، وكاين كيما الجاري خفيفة. انا درتها ما خفيفة ما ثقيلة parce que ما درت لهاش انا الخضرة. هذه هي الشربة. وكي بدات تغلي، كي بدا دخلها الغليان، ندخل الفريك. نزيدو لها دوكا الحميصة والحشيش وشوية نعناع، ونزيدو لها الفريك. voilà كي بدات تغلي الشوربة ندخل انا toujours الفريك هو الاخر، نخليه شوية يغلي، نخلي الفريك مع المرقه هذيك تاع الشوربة فريك، نخليها تغلي هي باك تبدا تغلي، نديرها petit feu ونخليها طيب. وهاي ليك الطابله تاع التقديم، شهيتكم بالجنة. هاي الشوربة فريك ما شاء الله، هاي ليك. وهاو خبز مطلوع déjà درتو معاكم في الفيديو اللي فات. شهية طيبة. ما تنساوش ديروا لي like وديروا لي تعليق، وما تنساوش الضغط على الجرس باش يجيكم كل جديد. شكرا كي شاهدتوا لي الفيديو، بارك الله فيكم المتتابعين الموافيين. مع السلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مع السلامة.